عم ميدا عسليات. عايز ايه؟ في واحد بره اسمه عم عباس سيما، ومعاه واحد بيقولوا ان هو المأذون. دخله لنا بسرعه. ادخله؟ اه. فين؟ هنا دلوقتي. اه هنا. ما تخلص يا ما تخليش حد يخش علينا خالص، مش عايز حد يعرف حاجه عن الموضوع ده. مش عايز حد يعرف ليه؟ وانتوا مش هتعلنوا ولا ايه؟ يا عم انت مالك، انجز هاته بسرعه. اه تمام، انا كده لبست الشاره رسمي.